العيد جاي يا جماعه. انا كل عيد الصباح جيت تقومني امي باش نلبس اقوى لبسه في تاريخ البشرية ونعمل اقوى مشطه في التاريخ، نمشي نسلم على العائلة اللي عندي 40 سنة عايش معاهم، ونهار العيد نبدا حشم منهم ما نعرفش عليه. نركحوا الجو الكل وننطلقوا قاصدين ربي لدار جدي، خاطر الناس الكل تتلم غاد. نبدا حكي مع ثلاثة من الناس في حياتي وعندي التوحد، وحتى جملتين صحاح ما نعرفش نقول، نلقى روحي في وسط 40 واحد. كل عيد نحسب روحي مهبول ولا انا ما نعرفش اللي انا لازمني نسلم عليهم، اما للاسف كل عام الخطة تفشل ورست لي نسلم، وحتى الجواب ما نعرفش نجاوب عادي. تقول لي عيدك مبروك نقول لك حسبي الله. واحنا كيكا يحضر الفطور اللي ما نعرفش علاش كل عام لازم يكون ملوخيه. نفطر من بعد نمشي للصاله، وللاسف لازم نلقى عمي قاعد وحده في الصاله وندخلوا انا وياه في نقاش. وينك مالا؟ لاباس؟ ياك عامل حالة على الانترنت مالا، تهبط في تصاورك ودنيا. وشكون ياسمين هذيك اللي كتبت لك تعليق يا حيد؟ ها كاه مهبلهم. تقرا معايا هذيك عمي، تقرا معايا. تقرا معاك. عادي عادي، ما تحشمش مني، راه حتى انا كنت مهبلهم قبل كي كنت في عمرك، البنات الكل كانت تجري ورايا انا كنت في عمرك. اي نعرف، ظاهر. اما غريب، هذه مش نفس الحكاية اللي حكاها لي بابا انا المرة اللي فاتت. بابا قال لي اللي انت عرست بمراه عمية باش ما تنجمش تشوف وجهك، خاطر قبل اي واحدة تمشي تحكي معاها تهرب تو. بالله بوك قال لك هكا؟ ديما يحب يفدلك هذاك، ديما يحب يفدلك. اي يمكن يفدلك. ديما قالوا لي اللي انت عامل حالة. بعد ما يتلموا العباد في الصاله وينقذوني من نقاش مع عمي، نمشي نقعد في وسط الصغار على امل انهم يعطوني مهب، وللاسف كل عام الخطة نتاعي تفشل. يا اخي شبيني انا ما عنديش الحق يا اخي ناخذ مهب؟ صحيح كبرت و normalement انا نعطي مهب، اما ما يصيرش حتى انا نحب مهب. وصحيح طلعت لي لحية ولا طولي 2 متر، اما في قلبي مازلت طفل صغير، مازالت تنبض فيا الطفوله. فما حاجة اخرى ما فهمتهاش انا، كيفاش كل عام يزيدوني اربعة ولا خمسة ولاد عم جدد، نلقى كمشه صغار يلعبوا ونسال عليهم شكون، يقولوا لي راهم ولاد عم. منين جاوا هذوم؟ بالله فرد المرة نحب نعمل نداء للعائلة، كي نبدا قاعد وجيت تمد لي صحن الحلو وتبدا تحشم فيا وتكبش معايا، تبدا تقول لي هز هز، نتلفت لصحن الحلو نلقى فيه مواد البناء هذه، يعني بالله ايش تحبني نعمل؟ انا تمد لي كعبه غريبة نبدا تقول ناكل في كعبه ياجور، من بعد نتلفت للطاوله حتى دبوزه ما نلقاهاش. هز عليا يرحم والديك. نجي العشية نهز رواحنا ونروح ونرجع للحومه، نولي نهز روحي ونمشي نشري اقوى كعب ملاوي بعد رمضان، لازم منها كعبه الملاوي هذيك. هكا وبعد ما ناكل كعبه الملاوي وبعد نهار متعب نروح نشد بلاصتي ونرقد. بما انه حد ما حب يعطيني مهبه، يصيرش انت تعطيني المهبه نتاعي على شكل like، خاطر بطبيعتكم ما تدعموش دعم المحبة انتم.